انت عارف ان مفيش حاجه اسمها مرض كحه، وده عباره عن عرض وليس مرض. الكحه والسعال عباره عن رد فعل طبيعي للجسم علشان يتخلص من المهيجات والبلغم الموجودين في الحلق والممرات الهوائيه. في مشروب طبيعي ممكن تعمله يخلصك من عرض الكحه تمام. هتجيب مقدار كوبايتين ميه وتضيف عليهم ليمونه شرايح ومعلقه كبيره من عسل النحل وشرايح من الزنجبيل وتسيبهم على النار لمده 5 دقائق. هتشرب من المشروب ده مرتين في اليوم وبعدها هتختفي الكحه وكل مشاكل الجهاز التنفسي. لو انت بقى من الناس اللي مش بتحب المشروبات والحاجات دي وعايز علاج فعال للكحه والسعال، يبقى تستخدم اي نوع من الادويه دي زي بروزبان او تريوبان او ايزيبان او دواء ايفي هيرب المماثل ليهم في مصر. لو محتاجين اي سؤال ابعتوا على صفحه اوتلت بلس، ولازم متابعه الصفحه وما تنسوش تصلوا على النبي.